في قلب العاصفة ديوان مشترك العشق والهجران، ديوان على صخرة الجمهور وهو ديوان الأمسية، كتاب شغرات مجنحة، ديوان جديد قيد الطبع براعم من أحلام آجلة، مجموعة قصصية بعنوان زغاريد تحت الشمس. الشاعرة مليكة جبري اختارت الشعر سفيرا لبوحها ولرسالتها، لنستمع إليها في قصيدة من ديوانها على صهوة الجمهور بعنوان من بين عيوني الغبار، فلتتفضل مشكورة. من المضامين الدلالية
الأبعاد الواقعية المختارة دقة وعناية. الشاعرة مليكة تصنع ظل السؤال، تعلن حضورها على أرض الواقع، تنطقي لغة شعرية تزاوج بين المشاعر الحساسة والتميز باختيار المواضيع. لنسافر معها عبر السؤال: ألستم من علمني أن أكون امرأة؟ ألستم من علمني أن أكون امرأة؟ ألستم من علمني أن أكون امرأة؟ يليق بها القصيد: هل نسيتم أنني عربية أستعير الصبح لأبتسم، أسكن جبة الفقيه في ذاكرة الورق، في المساء يلعن الغروب نخله لأن النور قادم من فنارات الأجداد، القمر يعري نحن ولادتي، كنت هناك وكنت خلفي. أجنحة الهدهد علمتنا الاستقامة، لكن الضجر سكن العيون المحدقة، أصبحنا نكنس شوارع الدين، سأصلب الحزن والمشاعر الراكدة على باب لا مفاتيح له سوى الخطوب القبيلة. أتنصص اللعبة، ذاك الذي يحرض عقلي يحرضني أن لا أقبل الاستعارة، الفهم بيننا يهزمه التعجب، الفهم بيننا يهزمه التعجب، وأنا خطفت نقطة قبل أن تغازلني فاصلة. سئمت خطوات الفرسان الشاردة، صبري لن يتعب، علمت صهوته التمهل، علمته أن يناوش الشمس، تركت نصفي محرك الفجر ونصف الآخر شمعة بيضاء. لا لوم علي، لا لوم علي، لأني امرأة عربية. الاحتجاج انتهت صلاحيته، أصبح يحمل برودا بأنامل باردة. عندما علموني أن أكون المرأة الخرافية، نسوا أنني عربية، أنني الألف والنون والتاء والهودج والقافية، أنني العيون السوداء. أقتبس لقلبي حرارة الصحراء، امرأة بضفيرة وقصيدة، أحلام في الفترة ومجالك قوية، امرأة أنا حقا بثوب عربي وقلب غجري وفكر رشدي يرفض التشكيل الدامري. لا تعجل بالقضية وترسمني دوائر قد يتعبك دوراني، فأنتم من علمتموني أن أكون امرأة ونسيتم أنني مهرة عربية. أدبية تذكرها يا سيدتي يا سيدي، تذكرها يا سيدي تذكرها، ليست هاوية تناشد الأطلال، إنها ذلك الموت الآلي الأمية، لا تداعب الرياح حتى لا تعصف وتسحب رمال الروح الراقصة، تشاركها لعبة نسج الألوان لتمتزج لهفة العناق، يسرب عبق الحياة حكايته بين كفيها. فيا سيدي لا تضطجب قصيدة البقاء المتعبة، انتظرها على مهل على شرفة
بشعي الخليل، ذكرها برقصة الحمام على صدري. سيتلوى الحزن خجلا من ابتسامتها، ذكرها بإطلالة النجوم عند الغسق، ذكرها بالشال الساخن برمل الجرمال الصحراوية، تراقص الشعر بطواف عربية، يحفر الحنين ينتشي بمداعبة القوام. لحظتها ستسمع شفرات قلبها، ستسمع دقات قبول غيابها، ستسمع دقات قبول غيابها. لا زال الرقص بلونه من أجلك يحاكي لون شفائها. السماء ما زالت تعزف للسحاب لحن القطر، كأوتار قلبها يعزف لحن الحياة ويخبر، يخبر كل غريب في سفره أن الحب حلم غير مجهول الهوية، يكسر أقواس الضياع بين العشاق، يكسر لعبة شظايا الألم بين الأرواح. لا تربطك بسمة عالقة في عيونها بين مساحة الجمال والجمال، اتصفت حكاية التفاح، اتصفت حكاية التفاح تلوح بولادة كل القصص، حكاية لا تتشابه تفاصيلها، منها ما توشح شمس الربيع، منها ما أهدت تقاسيم لهفتها للشجر.